السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ومصطفاه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. أما بعد، فإنه والله لمن دواعي الفرحة ومن مستوجبات شكر النعمة أن ألتقي بإخواني وأحبتي في هذه القرية وفي هذا المسجد بالدعاة إلى الله وطلاب العلم ومحبي السنة ورجال الخير والهدى، في بلد جعل الله عز وجل فيه عديدا من الخيرات. جعل الله فيه الأمن، جعل الله فيه السكينة، جعل الله فيه محبة العلم، محبة الدين، محبة السنة. هذا مما يسر، هذا مما يبهج والله، ويستوجب شكر رب العالمين وكثيرا من الذكر والحفاظ على هذه النعمة التي يتمتع بها أهل هذا البلد. بلدان كثيرة تقلقلت، بلدان كثيرة تزعزعت، بلدان كثيرة تشردت، وهذا البلد حفظه الله. لا شك أن لهذا من الأسباب ما لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى، ومن تلك الأسباب وجود هذه الدعوة المباركة وطلب العلم وحب الدين وعمارة المساجد وإقامة الشعائر والحرص على السكينة، والحرص كذلك على مكارم الأخلاق، وعديد مما علمه الله عز وجل فحفظ هذا البلد به. نسأل الله جل وعلا أن يزيده مكرمة وحفظا وسعة وأمنا. إخواني في الله، هيأ الله هذا اللقاء فعسى الله جل وعلا أن يوفق لما نرجو في الآخرة نفعه، ونرجو من الله سبحانه وتعالى أن يجعل فيه البركة، وأن يهدي به قلوبنا ويثبت به أقدامنا. موضوعنا مع إخواننا في الله في هذه الليلة هو ما سار عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه الدعوة،
فإنني أرى أمامي رجالا آمل أنهم لها حاملين وإليها داعين ولسلوكها وطريقها، وفي سلوكها وطريقها ماضين، ومن خيرها ونهجها وبركتها وعلمها مقتبسين. لذا فإن طرق مثل هذا الموضوع، وهو الذي دعا إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وغيره من الأنبياء، نرى أنه ترسم سبيل من سلف، وأمرنا الله عز وجل بترسم سبيله قائلا: واتبع سبيل من أناب إلي، وقائلا: أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. بعد أن ذكر الله عز وجل لنبيه عديدا من الأنبياء، وإن الذين أمرنا الله عز وجل بهداهم من أنبياء الله ورسله دارت دعوتهم بين البشارة والنذارة، فلم تخرج دعوتهم عن ذلك، كما أبان الله جل وعلا في كتابه: رسلا مبشرين ومنذرين. مبشرين المستجيبين الطائعين، ومنذرين المعرضين الهالكين. فكانت دعوة أنبياء الله ورسله تدور على هذين الأمرين. ولهذا وصف الله نبيه بقوله: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا، ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. هذا طريق رسمه الله عز وجل، أبانه الله عز وجل لنبيه وأوضح سلوكه فيه. وأهل العلم وطلاب العلم يجب أن يسيروا كذلك، فبهداه مقتده. يرحم الله موسى، أوذي بأكثر من ذلك فصبر، فصار مهتديا ومقتديا، وهو المبعوث بالهدى ودين الحق. وفي الصحيح عند البخاري عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه أنه قال: والله إنه لموصوف كصفته في القرآن، صوف في التوراة كصفته في القرآن. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين، أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق، ولا يجزئ بالسيئة السيئة، ولكن يعفو ويصفح. ولن أقبضه حتى أقيم به الملة العوجاء، فأفتح به آذانا صما وقلوبا غلفا وأعينا عميا. إن هذه دعوتهم، وهذه نهجتهم وطريقتهم جميعهم، وبها نزل كتاب الله عليهم. فكتاب الله أمرهم الله عز وجل أن يدعوا به وأن ينذروا به، وهذا طريق أبانه الله لكل داعي إليه أن يسلكه. هذا نهج يسير عليه
مترسم خطى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال سبحانه وتعالى: ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به. الله أنزل الكتاب نذارة، بشارة ونذارة، أنزل عليه الكتاب لينذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وقال سبحانه وتعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده. من أجل ماذا؟ قال: ليكون للعالمين نذيرا. فالله أنزل الفرقان وهو القرآن كتاب الله المفرق بين الحق والباطل، وذلك المراد منه أن يكون للعالمين نذيرا، ليكون للعالمين نذيرا. فالمراد من ذلك هي النذارة. فهذه الأمة الله سبحانه وتعالى أحياها على هذه البرية، ليست سبهللا، ولكن أنزل كتبه وأرسل رسله إلى الأمم حتى يكونوا على بينة من أمرهم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. إن الله سبحانه وتعالى أنزل كتابه نذيرا للأمة، فمن لم يأخذ هذا الكتاب ويعتبر نذارته فإنه أعرض عن نذارة رب العالمين، أعرض عن هداية رب العالمين. كتاب كما قال الله سبحانه وتعالى: وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قال: وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع. فلهذا امتازت دعوة أهل السنة بأنها سالكة، دعوة المرسلين بالنذارة بالقرآن، نذارة بالسنة، نذارة بالوحي. قل إنما أنذركم بالوحي، هكذا يقول الله سبحانه لنبيه ويأمره أن يقول الأمة إنما أنذركم بالوحي. فلهذا صارت هذه الدعوة آخذة طريق أنبياء الله ورسله في إنذار الناس بالوحي. هذا الذي يصلح قلوبهم، هذا الذي يقوم أخلاقهم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه. فالله أنزل الكتاب القيم، كل ذلك نذارة للأمة، نذارة للأمة من بأس الله، نذارة للعباد. فإذا قرأت القرآن فاستحضر فيه إنذار الله، نذارة رب العالمين سبحانه وتعالى لك ولكل من يسمع، فإنه قد استبان للأمة واستبان للناس الرشد من الغي. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي. ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. فالحجة قامت والنذارة تبينت والقرآن يتلى والسنة تقرأ، فقامت حجج الله علينا. وجب أن نعرف هذه المسألة، أن نعرف هذه المسألة، أننا ما بقي لنا حجة عند الله سبحانه وتعالى، رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
فمن سمع برسول الله صلى الله عليه وسلم وسمع بالقرآن وتلاه وسمع بالسنة وعلم منها فإنه قد قامت عليه حجج الله، قامت عليه حجج الله، فوجب أن يكون معظما لذلك، وإلا عرض نفسه للهلاك. قال الله سبحانه وتعالى: وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. إنما هلاكهم كان بسبب ظلمهم ببعدهم عن العمل بالنذارة، العمل بالبشارة، بإعراضهم. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسوله فحسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا. اتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله عليكم ذكرا. رسلا أخبر الله أنه أنزل ذكره على ألسنة رسله، قامت حجج الله على العباد. وإن هذه النذارة تكون للمؤمنين وكذلك للكافرين لتبشر به المؤمنين، فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المؤمنين وتنذر به قوما لدا. وقال الله: ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون هذا ساحر مبين. وقال الله سبحانه وتعالى: ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوم ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله أمره أن ينذرهم. قال الله سبحانه وتعالى: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون الغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ثم بعد هذا المدح للمؤمنين ذم الله الذين ما أخذوا هذه النذارة، ما قبلوها، أهملوها. هلاكهم كان بسبب ليس بأنهم جهلوا النذارة ولكن أهملوها، عاملوها معاملة الإهمال. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. وكان عقاب الله لهم بعد أن أخبر أنهم لا يؤمنون بالنذارة: ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. فمن قابل النذار بالإهمال عوقب من الله عز وجل بأن يتركه. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس ما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. هذه سنن الله في خلقه، فوجب تعظيم هذا النذير كتاب الله، وهكذا تعظيم من جاء به وهم رسول الله وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم. لأنذركم به ومن بلغ، أنذركم به ومن بلغ. وكانت نذارة رسول الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء مرتكزة على معاني عظيمة، وهي النذارة بالحسرة، حذرون الناس الحسرة. قال الله سبحانه وتعالى: وأنذرهم يوم الحسرة. هذا معناه أنك ستكون في خسارة وفي حسرة إن لم تأخذ هذه النذارة بالجدية. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. فنحن بلغتنا نذارة رب العالمين، من تغافل عنها عرض نفسه للحسرة، وكلكم يعرف أضرار الحسرة.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين، أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين، أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى، قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة، أليس في جهنم مثل المتكبرين؟ وهكذا أهل النار إنما فرطوا في أخذ النذار بجدية، فرطوا فيها. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوم ضالين، ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم ما صبروا أنهم الفائزون. هذا حالهم. كانت نظارة الأنبياء مرتكزة على تحذير الناس من الأضرار ومن الأخطار. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجيب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. هذا بلاغ للناس ولينذروا به، هكذا يقول الله لنبيه ولينذروا به أي أنذرهم به. فمن لم يتأثر، من لم يحذر، من لم يستفد من هذه النذارة فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. هذا طريق أبانه الله عز وجل للأمة وبالخصوص للدعاة إلى الله عز وجل أن يكون كتاب الله سنة رسوله صلى الله عليه وسلم مرتكز دعوتهم وإنذارهم، مرتكز إبلاغهم. بينما ترى كثير من الدعاة مرتكز دعوتهم الأقاصيص، مرتكز دعوتهم أيضا الأحلام، على أحلام ورؤى، مرتكز دعوتهم على ما يسمونه بالإعجاز العلمي زعموا. هكذا مرتكز دعوتهم على ماذا؟ التشبه بالإسرائيليين في الأقاصيص والإسرائيليات. مرتكز دعوتهم على أحاديث موضوعة ومكذوبة، مرتكز دعوتهم على أهواء وشبهات. أما أنت أيها السني فإن مرتكز دعوتك على كتاب الله، على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم الصحيحة الثابتة عنه. فلهذا أولم يكفهم أن أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لذكرى. ومع هذا كله فإنك تركز أيضا في دعوتك أيها المسلم على أمور مهمة، على أمر التوحيد، على أمر السنة، على أمر العقيدة، على أمر إزالة الشبهات والتحذير من ذويها. ففي الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم قال عند قول الله عز وجل فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل عند ربنا. قال إذا رأيت
رأيتم الذين يتبعون ما تشابه منه فاعلموا أنهم الذين سمى الله فاحذروهم. فإذن أنذر وحذر ممن يتبع ما تشابه من ذوي الأهواء ممن لا علم له. أنذر وحذر من البدع كما سلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك. ففي صحيح مسلم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب الناس، كان إذا خطب على صوته واحمر وجهه كأنه منذر جيش يقول صبحكم ومساكم. ومن ضمن ما يقول في نذارته لأن الأمر جنة أو نار، من ضمن ما يقول في نذارته ألا وإن كل بدعة ضلالة، ألا وإن كل ضلالة في النار. نعم، ينذر الناس البدع وينذرهم الأهواء. فإن الإنسان إذا مات على بدعة، على شرك، على بدعة، مات على ضلالة، فماذا بعد الحق إلا الضلال؟ فأنا تصرفون؟ أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة ما يهديهم بعد الله أفلا تذكرون؟ انذر من ذلك، انذر الناس من البعد عن السنة، فإنهم إذا خالفوا هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ضلوا، وإذا ضلوا هلكوا، كما قال الله سبحانه وتعالى وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. أفرأيت، قال الله سبحانه وتعالى فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. فحذر الناس وأنذرهم خطر المخالفة لهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنتم ترون مصائب الدنيا والآخرة كلها تحصل بسبب ذلك، كما دل عليه قول الله عز وجل فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة. حذر وأنذر، فاحذر يا عبد الله مخالفة هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أي طريقته وهديه جملة أو تفصيلا أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. هذا والله محقق. وجب علينا أن ننذر أنفسنا وأهلينا وأولادنا ومجتمعنا ما يسبب لهم الفتنة وما يعرضهم للعذاب الأليم. فتنة مبدأها الشرك، أن تصيبهم فتنة فسرت الفتنة بالشرك، فإنه إذا تمادى في المعاصي والضلالات فليمدد له الرحمن مدا، يستسي في ذلك يملي له، ولا يحسب أن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. وتزيغ قلوبهم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. فإذا وصلوا إلى ذلك الحال ارتكبوا كل قبيح وجانبوا كل أمر صحيح. إذا زغت القلوب بسبب المعاصي فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. انظر إلى علماء الهدى، الإمام مالك يأتيه من يستفتيه في الإحرام قبل الميقات، مسألة خلافية بين العلماء، لكن هذا الإمام قال له لا تفعل. قال لما؟ قال أخشى عليك الفتنة. قال أي فتنة؟ في أميال أزيدها، أحرم قبل الميقات عدة أميال، عدة كيلوهات معناه، أمر على الميقات محرم. قال وأي فتنة أعظم من أن تأتي بما لم يأتي به رسول الله؟ فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. فأدرك الإمام مالك هذا على أن مخالفة الهدي وتعمد ذلك أنه من أسباب الانحراف، وكما قال الله سبحانه وتعالى وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنون بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون ونقلب أفئدتهم وأهواءهم وأبصارهم
كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. فإذا جاءك النذارة أو البشارة أهملتها، تعاميت عنها، والله هذا مفتاح زيغ، هذا مفتاح انحراف، هذا مفتاح ضلالة. أنذر الجهل أيها الداعي إلى الله، أنذر الناس الجهل ودلهم على الهدى والعلم، وكن دلالة خير. فقد قال الله سبحانه: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. ومعنى ذلك أناس يذهبون غزاة في سبيل الله، ولكن مع ذلك تبقى النذارة، وأناس يبقون، فإذا رجع الغزاة فقهوهم، صاروا محتاجين إلى من يفقههم دين الله، فيجتمع ويتكامل أمر المسلمين ويحافظون على نذارة بعضهم بعض وحفظا على بلادهم ودينهم ومكارمهم. فإن الدين يتلاشى بتلاشي النذارة والبشارة والأمر معروف والنهي عن المنكر، فصارت النذارة لها بالغ الأهمية واحتياج سائر الناس إليها. ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أنذر الجهل. ففي الصحيحين عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لا ينتزع العلم انتزاعا من الصدور، ولكن ينتزعه بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم. ما النتيجة؟ ضلوا وأضلوا. النتيجة ضلال. إن لم تكن نذارة صحيحة وعلم وهدى، نتيجة ضلال. قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. وانظروا إلى أصحاب السبت كيف مسخ الله الذين أعرضوا عن النذارة. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة لربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به، نسوا التذكير، قال أهل العلم ليس معناه أنهم نسوه ذهل، لا، معناه تناسوه، أهملوه، أعرضوا عنه. أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. هكذا حالهم. ولهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخطب ويرفع صوته بالنذارة من عذاب الله، سواء لعشيرته وقبيلته أو للناس كلهم. وأنذر الناس وأنذرهم. قال النعمان رضي الله عنه، نعمان بن بشير، خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان يقول: أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، ثلاثا يكررها. قال: فلو أن أحدا بالسوق لسمعه من مقامي هذا. الأمر ليس بالسهل. قامت الحجج على الناس بحاجة أن يطبقوا وأن تنشر بينهم النذارة التي أهملوا عنها، وسع الساعون وجد الجادون في تغفيلهم عنها عن كتاب ربهم وسنة نبيهم. أنذر الناس الخطر الداهم عليهم، فتن النساء، فإنها والله فتنة عارمة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما تركت على أمتي فتنة أضر على الرجال من النساء. أنذرهم هذه الفتنة التي من ابتلي بها حصل له ما حصل لبني إسرائيل. إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فانظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم حذر وأنذر النساء، أنذر الناس هذه الفتنة. ففي الصحيحين عن عقبة بن عامر رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم، هذه إيا معنى الإنذار، حذر معنى الإنذار، باب الإغراء، إياكم والدخول على النساء. قال: يا رسول الله أرأيت الحمق؟ الحمق الموت.
وإن كان قريبا. فهذه فتنة عظيمة يسعى أعداء هذه الملة بفتنة المسلمين فيها، بالاختلاط، بالخروج عن طورها إلى ما لا يليق لها، فتنتها بهم وفتنتهم بها. فلهذا يحذر ممن يدعو إلى هذه الفتنة، ويحذر من هذه الفتنة كما أمر الله سبحانه وتعالى وسار على ذلك رسوله. وحتى أيضا من وسائلها وسبلها، ففي الصحيحين عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والجلوس على الطرقات، أي احذروا. قال رسول الله: أرأيت؟ قال: إن مجالسنا ما لنا منها بد. قال: إن بيتم إلى المجلس فأعطوا الطريق حقه. قال: ما حق الطريق؟ قال: غض البصر، كف الأذى، رد السلام، أمر معروف، نهي عن المنكر. وإلا حذرهم، لكن إلا بآداب يلتزمونها بذلك، وإلا فاحذر ما كان ذريعة إلى ما يفسد عليك قلبك وما يضرك في دينك. فالتحذير والإنذار هو مداره على ما يسبب للناس الأضرار. ما كان من هذا الباب وجب التحذير منه، وأن يحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواهم، واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. احذر وحذر ممن يريد أن يفتنك عن بعض، ما هو كل، احذر أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. فإذا هذا أيضا أنت مأمور أن تجتهد في النذارة منه، حكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم. احذر أن يفتنوك، فلا تفتن عن دين الله ولا عن كتاب الله، اثبت عليه، أقمه، ادعو إليه، أوصي به، حث عليه ورغب فيه، ولا تفتن عنه. وحذر الناس من فتن الدنيا، حذر الناس من فتنة الدنيا. فلهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والله ما الفقر أخشى عليكم، لكني أخشى أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم. تنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. ولهذا كان على سبيل التحذير والإنذار. وفي الحديث الثابت عن كعب بن مالك رضي الله عنه قال: ما ذئبان جائعان أرسل في غنم بأفسد لها من حرص المرء على الشرف والمال لدينه. محاذير. ولهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم موصوف بأنه النذير. قال: أنا النذير العريان. نذير العريان معروف عند العرب أنه في حالة طوارئ شديدة مهلكة، العدو يجتاحهم إن لم يقبلوا ذلك، فيأخذ إزاره ويبقى عريان يلوي به. من رأوه فعل ذلك كان هذا في غاية الحذر عندهم. لهذا قال: أنا النذير العريان. وفي الحديث الآخر: أنا النذير والموت المغير والساعة الموعد. ولما أنزل الله وأنذرهم وأنذر عشيرتك الأقربين صعد على الجبل قال: يا بني فلان يا بني فلان يا بني فلان أنذرتكم النار إني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قال أبو لهب: ألهذا جمعتنا؟ تبا لك. قال: تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. السورة كل هذا في بيان أنه ما قبل النذارة، ما أخذها بجدية، أهملها واعتبرها أنها ليست مهمة. ألهذا جمعتنا؟ ساخرا منه، وما هو مأمور من ربه سبحانه: بلغ ما أنزل إليك من ربك. ثمود هكذا هلكوا. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون ما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. وهكذا اقرأ في سورة القمر ترى كيف الذين كذبوا النذر، سواء قوم فرعون، سواء قوم ثمود، سواء قوم عاد، منهم من جعلهم كأعجاز ناخل خاوية، ومنهم من أخذته الصيحة، كل أخذنا بذنبه. منهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة،
ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. هذه نصيحة لي ولإخواني السامعين أن نأخذ الأمر بجدية، وأن هذه الحياة ليس إلا حياة نذارة وبشارة، من لم يستفدها هلك، ليهلك من هلك عن بينه ويحيى من حي عن بينه. قال الله عز وجل لنبيه يأمرهم قل فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما أرسل الله نبيه من أول يوم إلا للتحذير والإنذار والبشارة. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. نسأل الله جل وعلا أن يمن علينا وعلى سائر السامعين بإقامة هذا الدين والفقه فيه والعناية به، وأن يجعلنا به قائمين وفيه وفي إقامته ساعين، وأن يجعلنا من أهله الذين هم أهل القرآن، فأهل القرآن هم أهل الله وخاصته. هذا الكتاب المبين، هذا النذير، ورسول الله صلى الله عليه وسلم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. هذا طريق رسمه الله للأمة، أبانه الله للأمة، وضحه الله للأمة. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. فالحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي أن هدانا الله. الحمد لله الذي أبان لنا ما نتقي. الحمد لله الذي بصرنا والذي فقه الأمة المسلمة في دينه. كل من سار على طريق رسول الله فهو على بصيرة. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله